بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. اللهم باعد بيني وبين خطاياي. اللهم باعد بيني وبين خطاياي. اللهم باعد بيني وبين خطاياي. كما باعدت بين المشرق والمغرب. كما باعدت بين المشرق والمغرب. كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من الخطايا. اللهم نقني من الخطايا. اللهم نقني من الخطايا. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي. اللهم اغسل خطاياي. اللهم اغسل خطاياي. بالماء والثلج والبرد. بالماء والثلج والبرد. بالماء والثلج والبرد. سبحانك اللهم وبحمدك. سبحانك اللهم وبحمدك. سبحانك اللهم وبحمدك. وتبارك اسمك وتعالى جدك. وتبارك اسمك وتعالى جدك. وتبارك اسمك وتعالى جدك.
ولا إله غيرك ولا إله غيرك ولا إله غيرك